اللهم صل على محمد وآل محمد، عظم الله أجورنا وأجوركم بنات مصاب سيدي ومولاي أبا عبد الله الحسين. اليوم هذا ثواب خلية العفو حلاوة شكليتية. هاي طريقتها مثل ما تشوفون، طريقتها بسيطة: قلاصين حليب، قلاصين طحين، نص خاشوقة نشا. بديت اخبط بين يا بنات على البارد. اول شي حطيت قلاص زيت، شوفوا مثل ما تشوفون هاي القلاصات كلها قياس: قلاص زيت، قلاصين حليب، قلاص طحين، قلاصين طحين ونص خاشوقة نشا. شوفوا يا بنات، وبديت اخبطه على البارد اول شي، يلا اخذه على الطباخ. هنا ان شاء الله يا رب ثواب الواصل يا بنات. يا بنات وهاي الكمية يعني صارت خير من الله توزيعها. شوفوا هنا نص خاشوقة نشا، انتو بكيفكم تبون تخلون نشا تبون ما تخلون. انا منصية الطباخ كلش كلش نصو يا بنات حتى لا شيط عندكم. بديت احمس بيها. اذا عندكم هيل خلوه هيل، اذا عندكم نكهة شكليت، هسه شوفوا انا خليت نكهة شكليت. هنا الشيرة انا مكملتها وخليت فيها شوية قطرات من نكهة الشكليت مثل ما تشوفون، حطيت لها قطرات. حبايب قلبي، تفاعلكم للقناة ليش نازل؟ حتى يصير لي واهس انزل لكم ان شاء الله. هذا الثواب البارحة صار اول يوم محرم. بديت احمس بيها يا بنات، ان شاء الله اقدر انزل لكم يوميا، انزل لكم، بس ايضا همتكم للقناة. كل ما اشوف تفاعلكم صاعد ان شاء الله استمر وانزل لكم. شوفوا يا بنات، بديت احمس بيها، بديت لحد ما يتغير لونها. راح اشوفكم طريقتها سهلة وحلوة بالثوابات. هنا حطيت شوي لأن هاي القطرة يا بنات كلش قوية وريحتها كلش طيبة، شوية خليت. بديت أحمس بيها، ما أسولف لكم الريحة وأنا أحمس، يعني ريحتها من هاي النكهة مال شكليت كلش طيبة. وهاي الكمية يعني أنا قلت لكم انتم تردون تزيدون بعد زيدوا المكونات مالتكم. أنا أعطيتكم هسه الطريقة: قلاصين بقلاصين، قلاصين حليب، قلاصين طحين، قلاص زيت، نص خاشوقة نشا، والنشا اختياري. شوفوا يا بنات، شوفوا لونها بدأ يتغير هنا، شوفوا بدأ يتغير اللون. انتم باللون حسب انتم تردون، اكو لون جوزي كلش، اكو لون يعني فاتح شي، بعد راجع لكم شو تحبون سووا. بس انا حبيت اوصل لكم فكرة يعني مال التوزيعات، حلوة هاي الطريقة مال حلاوة شكليتية، واحد يغير بالتوزيعات. هنا يا بنات شوفوا لونه بدأ يتغير. هنا بديت احط الشيرة شوية شوية حتى لا تتكتل عندنا. شوفوا يا بنات، احط شوية واخبط. هنا انا طلبت مساعدة، هم ساعدنا ابو فضل لان شوية ثقيلة ما قدرت اخبطها. هنا انا رشيت عليها، كملت، هنا رشيت عليها الحليب القواطي. ما اسولف لكم الطعم يا بنات، كلش طيبة والله. وصارت توزيعات باردة وكلها تحبها الكبار والصغار، واتمنى تجربونها. هنا يا بنات بديت انصب بالماعين. شو عندكم؟ جوز مبروش، بسكت مطحون، شي اختياري. بديت هنا أنا أصب حتى نوزعها. طريقتها سهلة وبسيطة وحلوة بالثوابات، والحمد لله والشكر من الله رزقنا خدمة الحسين كل سنة وكل عام إن شاء الله. يا رب تقبل منا هذا القليل. هنا بديت أصب وأحضر حتى هي باردة حتى تاكلها الأطفال. هنا بديت أزين هذا بسكت طحنته بالطاحونة. قلت لكم انتم شي اختيار، عندكم جوز، عندكم مبروش. هنا حطيت مبروش، حطيت بسكت، العد موجود سويته، ما اتقيدت بشي. ان شاء الله ثواب الواصل يا بنات. هاي حبايبي كملنا. الى اللقاء حبايبي، والتقيكم بالفيديو القادم، ولا تنسوني بال like والاشتراك. bye bye حبايبي.